لكم واحد الفيديو زوين وما عمرنا درناه في القناه، ديال ال ACS، بحال لا قلتي ال UFC، يعني ديال داكشي ديال عطيني نعطيك. العصا. ديال العصا، ديال عطيني نعطيك. الدكين. شكون اللي عندنا في هذا الفيديو هذا؟ عندنا نبيل الاسمر وسمير الزيني. نبيل الاسمر راه مغربي، راه تكونوا كاملين كتعرفوه. الدري اللي تيدير تيك توك راه كان دار واحد الضجة كبيرة في واحد فهمتيني في تيك توك ولعيبات، على حقاش كنربح في شي مباراة وكذا، كندخل برافو. شي جزائري الله يعلم. وما خلى ما غلب، فهمتي، يعني عنده ما يقول تيعطي سمير. لا، نبيل الاسمر. سمير راه هو اللبناني. ياك. وال plan شنو هو؟ ال plan هو انه هاد نبيل هذا كانوا سولوه قبل من ال combat، كانوا سولوه قالوا له زعما يعني شنو تقدر تقول لنا على هاد ال combat اللي عندك مع سمير الزيني، وكيفاش زعما الخصم ديالك كيفاش هادي. شنو قال لهم نبيل؟ قال لهم على سمير، قال لهم حكا انا راني كنتفرج فيه وراه كنسيبورتيه وراه فهمتي يعني راه عنده ما يقول، ولكن بالنسبة لي انا راه ما عمرو لعب شي combat professionnel. راه اليوم ماشي اليوم زعما، يعني هذا ال combat اللي عنده معايا راه هي اول combat عنده professionnel، يعني راه حقروه اخي، حقروه بزاف. قال لهم يعني خصو يزير بالرجوله. ودابا مشينا هنا راه خصنا نشوفوا شكون اللي غيحقر الاخر. شنو تيقول لك البروفيسور سميتو شنطن بنطن؟ تيقول لك ما تتبعهاش بزاف، فهمتي، ما عمرك تستخف بالخصم ديالك. بالرجوله. تقول لك الخصم ديالك ما عمرك تستخف به، ديما فهمتي الخصم ديالك تحطو في واحد ال niveau اللي عالي، تبقى تقول هذا راه واعر، باش ديما فهمتي بحال اش نقول، بحال دابا مثلا سمير الزيني شنو دار؟ ترينا مزيان. نبيل قال هذا سمير هذا راه كنتفرج فيه انا عارف كذا، يعني راني غنسلخ. ولكن راه كان تا هو راه ما حابش، راه تيبريباري وكذا، راه فهمتيني، راه خصك دير منه attention. قد سمير هذا ترينا مزيان. الله الله الله. دابا الدراري اللي ما عارفينش، الدراري اللي ما عارفين سمير وما عارفينش نبيل، يعني ما عندهمش مع هذا ال ACS وهذا العالم هذا ديال الدكين ديال العصا. ديال العصا. شنو غيقول؟ غيقول هذا دابا اللي محيح راه غيقولوا هو نبيل. لا اخوتي، هذاك ماشي المغربي، هذاك راه سمير الزيني، هذاك هو اللبناني اللي كياكل العصا هو المغربي. Plan. تيقولوا العود اللي تحقروا يعميك ياك ايوب. ما شاء الله ما كاينه بنادم اخي. راه هنا فين كتبان واحد النقطة ديال بنادم اللي متريني مزيان، فهمتيني، اللي موجد، اللي تيوجد لك، فهمتيني. دابا اللي لاحظنا ان سمير الزيني، سمير الزيني، يعني سمير الزيني كان الهدف ديالو حطو كيما ك objectif. برافو عليك. داروا كما تنقولوا حنايا بالدارجة ديالنا، درتك خدمة خصها عندي فيه. برافو عليك. صافي شدو مشي شد ترينا على راسو، ماشي تيقول لك هاد خونا هذا البطل هذا غنشدو، مهم غندير معاه اقصى ما يكون، فهمتيني. ترينا هنا فين كتبان، فهمتيني، خص بنادم ما يتغرش بنفسه. صافي عندك شي خصم قدامك ووجد ليه اخويا كيف ما كان، يا الا كان ضعيف راك غادي تربحو كيف فهمتيني، ساهل به فيه من الجولة الاولى. الا كان لقيتي قاصح غتلقى راسك انت متريني، حتى انت عندك الجهد، حتى انت قادر تضرب، حتى انت عندك فهمتيني عندك واحد la base. هنايا بحال اللي ما عطيتيهش قيمة وهو عطاك قيمة، وفي التالي صدق هو فهمتيني زارب عليك. اسمح لي اخويا ايوب واحد الدقيقة، وشحال دابا من واحد غادي يشوف هذا الفيديو هذا شنو غيقول؟ يقول على نبيل هذا المغربي، غيقول لك حكا لا راه ما فيدوش، يعني راه zéro. لا خير والله العظيم الا تبارك الله راه فهمتيني غير ما عنده ما يقول. بصح هو ما كما قال لكم ايوب ما وجدش، استخف بالخصم ديالو، قال هذا راه فهمتي بحال قلتي هذا راه الدجاجة بكمونه راه جابها الله نعطيه سلخه ديال العصا. استخف بالخصم ديالك وما تستخفش بالخصم ديالك، وحنا جايين وهادو اللي تيحاربونا في القناة ديالنا ما تستخفوش بينا، حنا جايين. المهم شوف هادشي كي كتسمع راه مركز له على نقطة واحدة، نقطة الضعف، نقطة واحدة راه كاساه في ديك الرجل. الا تشوفوا راه كلات العصا بدا تيمشي طق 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 ويرجع لديك الرجل، باق طق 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 ويرجع لديك الرجل، باق. حقاش هذيك هي تيقول هذيك هي، شوف هذيك هي سبب النجس ديالي، راه هذيك مهم، راه مهما حمارت مهما راه كلا صدق، فهمتيني. او عاود هاد القطعة، عاود بنادم واقف على الصحة خويا عبد الله. بنادم واقف على الصحة خوتي، راه ضربتيه بحال ضربتي poteau اصاحبي. وتهيني اخويا ايوب، واخا يكون واخا شتي واخا يبقى فيا غير عريق واحد وتهيني تقول لهم حكا الواد لا هذاك راه كيلعب غير مع زعما هي مع الضعفاء، راه اليوم عاد غادي يلعب مباراة حقيقية اخويا، راه واخا كما قلت لك يكون فيا غير عريق راه نمشي نتريني ونجي ننفخ قال لك جوج تيبان منهم العجب. شكون هما ايوب؟ المحقور والخواف. راه محقور فهمتيني، هادو جوج. دقه الخواف خايبة يا ويلي، والمحقور راه النهار اللي كيشدك راه ما يطلقكش. اش نقول لك. بحال شي واحد تكون حاقرو في الحومه وكذا، وكي شي نهار اخوتي عاد تتبان له في ال plan، جيتي على النقشه، جبتي له وكنتي شي لعيبة وشي هذيك، وتفكر جده اللي ماتت وحناه وخالته وعمته، وبقى كيفدي فيك هذه صاحبته اللي تفارق معاها. المهم هي اللي جا قدامو تيتفكر، يا وقع عليك هاك تبرك تربعك هاك تربك. هو هادشي اللي واقع دابا. C'est perfect ايوب. واو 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 واو. You know perfect. والله يا خويا لا بزاف. أوه. عرفتي راه ضربوها صاحبي واحد الضربة صاحبي للرجل، راه بنادم ضارب فيها صاحبي. صلاحت هاد القطعة هادي. شوف شوف خاشيه. صار الشا وكتسمعوا ضربوا بواحد الضربة بالرجل، راه ماشي يعني راه بحال دابا مثلا الرجل ديالي وديالك ايوب، هذا راه عندهم الحديد ماشي الرجل، هادو راه مترينين الاخوان، راه تيضربك برجلو بحال راه ضربك بحديدة. وراه شوف راه تبارك الله راه نبيل هو المغربي. نبيل هو المغربي. راه تبارك الله متريني، وراه كتشوف رجليه راه كتبان لك مدغدغه ديال واكل العصا صاحبي. فهمتي. واو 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 واو. وراه لكن واخا هكاك راه برافو عليه، مازال باقي شاد. عندك برافو عليه، راه مازال وصلت باقي ال round عندك. الثالثة ولا راه ما استاهلاش، وقدام هاد خونا هذا جاي فهمتي، جاي محلف. جاي تبارك الله حتى البنية الجسمانية ديالو راه باينة مشينا. وباش يعجبك بعدا هاد سمير هذا، باش حنايا باش نكونوا نوع عاطفة كما تيقولوا، باش نكونوا فهمتي حقانيين كما تيقولوا، ما نجيوش مع المغربي وكاع اللبناني هذاك. هاد الدراري هاد سمير هذا راه مسلم، راه اي combat ديالو تيربح فيها وكذا، الله اكبر الله اكبر، وديما شاد القران في ال page ديالو فهمتي يعني. مسلم. حتى الاسلام يعني حتى ديك الصلاة ديالو وداك الاسلام ديالو راه تيعاونوا في هذا ال combat هذا، ياك اخي؟ ضروري ضروري. شوف فمن توكل على الله فهو حسبه. برافو عليك صافي. راه ستاش ماذا. هنا راه هي صاحبي. شو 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 شتيها ولا ما شتيهاش؟ شي كي دار ايوب؟ ويا صح. صافي هنا راه ما يزيدش يكمل. شو هنا باش تعرف بنادم محقور. شو واقف شي تسنى تيقول له زعما يلاه نوض نشوفوا شنو عندك. محقور. شو شنو قلتي لي قبيلة ايوب؟ قلتي لي خسارة مهينة. ياك؟ نعم. راه الخسارة مهينة. vrai. باش انت يا طايح وواحد واقف لك على راسك تيتسناك تنوض راها مهينة اخي. الله اكبر. سمعتيها؟ المهم الخوت، النصيحة اللي غادي نعطي للجميع، اي واحد، يا الشباب يا الشبان يا الشابات يا كذا، عمرك تحقر شي واحد، عمرك تظلم شي واحد، فهمتيني؟ من ناحية الحقره هذاك اللي حقرتيه ما عرفتيش شنو عنده، فهمتيني؟ ومن ناحية الظلم ان الله سبحانه وتعالى يمهل، فكر فيها مزيان هذه، يمهل ولا يهمل، فهمتيني؟ ولا يهمل الصاد. المهم الخوت حتى لهنا كتكون سالت الحلقة ديالنا، نشوفكم فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساش اخوتي الا وصلتوا حتى لهنا تعطيونا واحد like، واحد abonné، commentaire خفيف ظريف على هذا ال plan هذا. نشوفكم فيديو جاي، تهلاو لنا في راسكم.